بودواو يا بودواو. هم هنا اصحاب الصفحات. لاباس خويا. عطيني ندير لك abonner. واش؟ لاباس خويا. هاوي الطيور، هاوي الطيور، Birds Passion. فيسبوك وتيك توك؟ Partout وين تحب. في يوتيوب خير، فيديو تاع الصف تلقاهم في يوتيوب اخترتها. في تيك توك كاين. الله يبارك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. موزايك lipochrome rouge، ما شاء الله. واش دار اليوم كناري حبيبي؟ سوموني في عندي deux couples. السومه تاعو شحال راهي دير؟ طالب 17000 دينار جزائري تاع صاحبنا. تاع صاحبنا، تاع خويا يزيد هذا. راحت فيديو تاع الطريق فاتت انحرقت لي، راحت لي، جات l'occasion باش نعاودوها. جات l'occasion. الله يبارك. مهتم يتصل. الله يبارك. Normalement هذيك في مال. ما شاء الله. هذاك. عندنا l'albino épis وال porteur albino في ال épis. Albino épis و porteur albino في ال épis. هذا عيطوا لي عليه ونقول لكم ال prix. الله يبارك. لما نخربوا شوية الصوت. خالو خالو بسيت اليوم عادل خويا. 250,000. 250 الف الحبه. رخيتها. شكون عادل؟ عادل هو الباندا تاع ال perruche ولا ال calopsitte وال canari في السوق بودواو. انا عندي تليفون. الله يبارك. سلعه في بودواو راهي كاينه. Gloster mâle، fusée mâle وال satiné mâle، mosaïque jaune. الله يبارك. السلام عليكم، صباح الخير عليكم. الزول، good morning. اصبحنا واصبح الملك لله. بودواو تحت الامطار اليوم. مرحبا بكم، ريحوا معنا دوك نشوفوا واش كاين. Malgré الشتا رانا هنا، سخانه رانا هنا، تبروري رانا هنا، نجيب لكم الاخبار تاع الطيور. الامطار راهي خير وبركات. الله يبارك. الناس تحت les parasols، تحت التيندات، رانا مخبيين. على كل حال هنايا عند امين خونا في طابله. مرحبا بكم. يوتيوب، فيسبوك، انستغرام، تيك توك، رانا partout. بارك الله فيك. هذه هي الهضرة. الله يبارك. السلام عليكم. السلام ورحمة الله. Mosaïque lipochrome rouge، ما شاء الله. واش دار اليوم كناري حبيبي؟ سوموني في عندي deux couples سوموني. راني نشوف femelle épis شابه. سموك ب 13 ال couple؟ لا لا، في اربعة. اه في اربعه. الله يبارك. سموك ب 13 في اربعه. شحال يكون دير couple هكذا؟ Couple انا كنت داير لهم 800 couple. 800000. نعم. الله يبارك. عطينا numéro التليفون تاعك. 0776. 0776. 37. 37. 38. 38. 82. 82. مكان؟ حوش المخفي. حوش المخفي. مرحبا بكم، بارك الله فيك. وفيك بارك الله. السلام عليكم. Perruche à collier هنديه mâle. الله يبارك. واش من عام هذا حبيبي؟ عنده عامين. الله يبارك، ما شاء الله. راهو يدوش في بودواو تحت الامطار، سوفات شويه. ما شاء الله. السومه تاعو شحال راهي دير؟ طالب 17000 دينار جزائري. Numéro تليفون عنده 0552 90 97 98. صورة جميلة. مرحبا بكم. انا عندي تليفون. الله يبارك. سلعة في بودواو راهي كاينة. Gloster mâle، fusée mâle وال satiné mâle، mosaïque jaune. الله يبارك. Numéro التليفون عندهم؟ 0665. 06 65. 20. 20. 12. 12. 18. 18. بودوا toujours. مرحبا بكم، مهتم يتصل. بارك الله فيك خويا. خويا بدرو، الله يبارك، الكناري راهو واجد. انا مع الشتاء. بس حبيبي، شحال راهو اليوم كما العاده؟ اليوم درنا شوية changement تاع les prix. صح، غدر غدر غدر. انا نشوف ال blanc porteur de كاش عفسه. خلينا دقيقه. Porteur albino هنايا كاع les mâles هذو كاع خارجين عندي 700 في الحبه. 700 في الحبة. Les femelles récessives كاين هنا هادو ثلاثة حبات. ثلاثة حبات. 500 الحبه. 500 الحبة. صحيح. هنايا عندنا Satiné. كوكتيل تاع ميلانين فيه ال brun porteur fauve، فيه ال isabelle blanc، ياك les isabelles blanc راهم تقريبا واجدين، راهم يطردقوا غنا. الله يبارك. عندي ثاني couple واجدة هذا ال mâle satiné jaune porteur blanc 2023 مع femelle isabelle، راهي تبوزي هاك، راهي لتحت. الله يبارك. صح زيد. وكاين ديدي هنايا ثاني تا في ال jaspe في ال brun blanc، اللي راه في المجور من هيك. المجوار. 2023 ماشي 2024 خاوتي. هنايا femelle noire تاع صاحبنا، تاع خويا يزيد هذا، يا ربي. فيديو تاع الطريق فاتت انحرقت لي، راحت لي، جات l'occasion باش نعاودوها. جات l'occasion. الله يبارك. جات l'occasion. femelle هادي noir blanc تاع الاوا يا اخي. هذه porteur asile. خلي. porteur asile. asile يقولوا. asile. الله يبارك، 8 شهور ما شاء الله. هنا عندنا l'albino épis وال porteur albino في ال épis. albino épis و porteur albino في ال épis، هذا عيطوا لي عليه ونقول لكم ال prix. الله يبارك. لما نخربوا شوية الصوت. وهنا عندنا حبيبات البينو. حبيبات البينو. هنا حبيبات numéro albino. téléphone دوكا تلونسيه direct. 045 045 96 96 59 59 72. 72. مكان تواجد الاربعاء البوليده، والتوصيل متوفر 58 ولايه، وراه واجد قدامك يغني، ربي يبارك. الله يبارك. ارعد يا رعد يا القليل، اروح تكوبلي في سبتمبر، اروح خويا. كالو كالو بسيت اليوم عادل خويا. 250,000. 250 الف الحبه، رخينا شكون عادل. عادل هو الباندا تاع ال perruche ولا ال calopsitte وال canari في السوق بودواو. perruche شحال ondulé اليوم؟ 70,000. 70,000 ورخيناها. تصوروا مليح، شوفوا. ادي الواجد، ادي الواجد. ولا من rainbow 60,000. ال rainbow 60,000، ها ال rainbow اللي كان باش لاغمو ها ب 60,000، ها الله يبارك، سلعه وسومه. عاد ال numéro téléphone كاين؟ زيدوا ولا من canari. numéro téléphone كاين؟ numéro كاين؟ كاين بعض ال numéro. هاو الكناري 120,000. خلاص الكناري. هاو خلاص، هاي بقات سفه وحده، هيا يا كمال. ال rainbow هاي يبارك. وصلنا numéro حبيبي. 0541. 0541. 95. 95. 94. 94. 76. 76. بودوة ومرحبا بكم، مهتم يتصل، الله يبارك. normalement هذيك في مالها. ما شاء الله. هذاك. ما شاء الله، هنا عندنا الكناري في lutino، porteur de blanc، porteur albino، ما شاء الله. شحال دار jaune porteur de blanc؟ دار 500 الكوبله. يقولوا الاصفر حامل طفرة الابيض، معناتها الاصفر هذا حامل ثم يخرج لك ال albino. ال albino lutino خرج. التزاوج هذا صحيح، الاصفر مع الابيض في ال albino وال lutino عادي، مع ال récessif. اه bien sûr. ولا مع récessif ولا على intensif كي تكون العكس. الله يبارك، ما شاء الله. شحال دار قلنا؟ دار 500. عندنا ال mâle هذاك ماشي porteur، عندنا ال mâle هنايا porteur albino، deux femelles lutino porteur de blanc. الله يبارك، femelle lutino porteur de blanc. blanc، وال mâle lutino porteur albino. وعندنا mâle jaune jaune. jaune. porteur albino. porteur albino، واحد porteur de blanc normal. بارك الله فيك. numéro téléphone كاين؟ اه. شحال numéro تاع خويا؟ 05 49. 59. 59. 56. 56 17. مرحبا بكم، مهتم يتصل. بارك الله فيك خويا. صحيح. هذا كان سوق بودواو اليوم، يعطيكم الصحة كي كنتم معنا. مرة الجاية إن شاء الله سوق جديد، vlog جديد. دمتم في رعاية الله وحفظه، سلام.